السلام عليكم. وعليكم السلام حبيبي، اهلا وسهلا. حبيبي، رايت هاي شو اسمها اللي تفر المبردة، هاي اللي تسويها، شو اسمها هي هاي رايت هاي؟ شلون؟ شنو هاي التفرج؟ شو اسمه؟ حبيبي وضح، ترى انا ما اعرف هاي الشغلات، شنو هي هاي؟ سولف لي شنو هي؟ يابا، هاي اللي شو اسمها اللي تخلي المبردة تفتر، هاي هيك على السريع، الاسود يصير هيك يفتر. صدق كذب يا معود، هذا اسهل منه ماكو، الوليد الصغيرون يعرفه. هاي اللي يا حجم هاي بسرعه. اي هو هذا، بس الحجم انا ناسيه، ما اعرفه يا حج. طنع يعني اي حجم. ما يصير، شنو اي قايش؟ هي مبرده غير كل من هو حجمها، وهن احجام القايشات يجي 250، 225، 211، احجام هي. انت بالضبط ايش رايك يا حجم؟ خليني اشوفك اياها. يعني اخوي، هسه هذا يقعد على مالتنا؟ إيه اخوي، يقعد على مالتكم هاي اللي ما ادري ايش تسميها. روح، واذا ما صار ابهر البيت، توكل على الله، روح. يا معود ابو الغيره، انت تحكي صدق؟ تضحك عليه؟ اشو اخذته واخذت لي واحد من يمه من الحجي قطع رجلي. صدق تحكي؟ هذا ما يصير لمبردتنا، انطينا غيره. سهله، اذا ما مقطوع سهله، هسه انا اعطيك واحد بمكانه تتدلل. هاك، هذا اصغر واحد 1100، هاك اخذه وروح، بعد لا تجينا، رحمه الوالدين. مشكور اخوي. انت عمي اذا ما تعرف قول، المن باغي بالمحل؟ صدق هذا هم ما يصير، اعطينا واحد اكبر مني. اهو بدت الكراوي التعبانه تجيني، لا رايح يا جاي، هسه ما اعرف يا عجب شيء. ويلي، قوم قوم، عوف الكراوي التعبان، اعطينا واحد، انت على باب الله، قوم يلا. باع باع اخوي، هاك هذا وبعد لا تجيني، وانت كل هذا التعب وهو ب1500 وما اخذه بالدين، اخذه وروح، توكل على الله، بعد لا تجيني، رحمه لوالديك ولا تتعبني. والله عيب عليكم، انتم ما تستحون نهائيا. تحكي صدق انت لو تشاغل؟ مطين واحد حتى ما يصير لمبردتنا. هذا عمك هذا، استحي، خلي عندك ذوق. انت شنو تضحك على العالم؟ شنو جبتني لين ما اخذ بالدين ما تعطيني واحد زين؟ جيبه حبيبي جيبه، هو مو صوتكم. يا حبيبي. لا ابدله ولا انطيك غيره. زين عيني، انت مو صوتكم، صوت اني اللي فتحت لي محل هنا يمكم وشايف. توكل بالله، مو صوت انا، صوت انا اللي فتحت. يلا روح، بعد لا تجي، روح. ناس تعبانه هاي، ناس تعبانه، مو مال واحد يفتح له انشائيه يهم. خلي عزل المحل واروح، شو اللي بهالدوخه الراس.